مهرجانات بعلبك الدولية 2021. فيها ركب صوت. رغم كل الظروف الصعبة، مهرجانات بعلبك مكفية رسالتها الثقافية لها السنة بعنوان رحلة موسيقية بمعابد رومانية. حفلة موسيقية عن بعد فيها كتير من الحركة والموسيقى، فنانين وعدة فرق لبنانية بأداء موسيقي منوع من 10 مواقع أثرية رومانية بسهل البقاع، بهدف تشجيع الموسيقيين والملحنين اللبنانيين. Shine on Lebanon بمهرجانات بعلبك الدولية الجمعة 9 تموز مباشرة بعد الأخبار على LBCI.